الموضوع الفيديو اليوم هو محاولة إصلاح هذا الجهاز يعني من نوع اريس، شاشة LCD. الموديل ديالو هو MW147. المشكل اللي فيه هو عاجز على الإقلاع. كما كتشوفوا توصلنا بريز الكهرباء. كما كتشوفوا البولة الحمراء هنا مشتعلة، لكن عندما نضغطوا على هاد التوش ينطفي كل شيء والشاشة لا تشتعل، وحتى هاد البولة هادي ما بقاتش شاعلة. يعني هذا هو المشكل اللي فيه. يعني المشكل ديال هاد الحالة هذه هو أن عنده مشكل في الإقلاع، لأن الفولتيات المسؤولة عن الإقلاع باش يديماري الشاشة يعني ضعيفة. عندما تضغط لكي يعني يقلع التلفاز يعني يشتعل فلا يستطيع. هذا هو المشكل ديالو، وغادي نقوموا ان شاء الله بفتح هذا الجهاز هذا، وغادي نقوموا بالفحوصات الروتينيه والمعهوده، وان شاء الله يكون خير. إذن هذا هو شكل التلفاز من الداخل. كما كتشوفوا هذه باور سبلاي اللي هي الاليمونطاسيون، وهذا الكارتومير، وهذه القطعة هذه هي المسؤولة على الطونير. دونك ما علينا نقوم به في هذه الساعة هو أننا نقيس الفولتيات أولا، ثم نتوجه لأشياء أخرى. نقوم بوضع مكان لهذا الفولتيمتر بهذه الطريقة هذه. أظن أنها واضحة. وغادي نوصلوا البريز بالكهرباء بالشكل هذا. غادي نوضعوا الطرف السالب في الساشي في أي مكان في الساشي، وغادي نقيسوا الفولتيات. إذن نوضعوا هذا السالب هنا في هذا المكان. بسم الله على بركة الله. ال5 فولت موجودة. هذا أعتقد سالب، هذا كذلك 13 الفولت موجودة، 3.3 موجودة، و5 فولت كذلك موجودة. الفولتيات اللي كتشوفوا دابا هنايا امامكم، هاد الفولتيات هذه موجوده، لكن شبه نقدر نقولوا وهميه. الفولتيات كتوجد فقط ملي تيكون التلفاز يعني الجهاز يعني في حاله ستاند باي طافي، لان عندما تضغط يعني باش يشعل التلفاز يعني تسقط الفولتيات. هذا كيعود ان سميتو الاليمونطاسيون هي ضعيفه. الاليمونطاسيون ضعيفه فين؟ ضعيفه في البريمير، في السيكونداري، لان هاد الاليمونطاسيون هذه هي مقسومه على جوج. هاد الجهه هذه اللي حدا البريز كتسمى البريماري، واللي شاده من هاد الترانسفور كتسمى السيكوندير. دونك حنا غادي نشوفوا نقيسوا 300 في
في الكوندنساتور الرئيسي البرينسيبال هل موجودة أم لا. مادام أننا قمنا بالفحوصات اللي في الخرج يعني فهي موجودة، لكن عندما تشعل التلفازة كتشعل الجهاز كتسقط لأن ما عندهاش واحد القوة باش تكمل الديماراج. نراقبوا هاد كما قلنا هاد الكوندنساتور الرئيسي نتاع 300 نشوفوا واش موجودة تما. هي 300 طالعة، يعني المشكل غادي يكون عندنا في السيكونداري، يعني في هاد البارتي هذا، في هاد واحتمال كبير غادي يكون لي كوندنساتور، لان هاد العطل هذا فهو غالبا ما يكون من لي كوندنساتور. اذا غادي نحيد البريز وغادي نحل هاد لاليمونطاسيون، وغادي نقوم ببعض الفحوصات ونشوفوا ان شاء الله نصلحوا المشكل ان شاء الله. اذا بعد ما حلينا الفيسات حيدنا لاليمونطاسيون، ولكن كما كتشوفوا هاد لاليمونطاسيون واكلها بالفعل. شوفوا اثار الحريق هنا هذا المكان هذا، كذلك شوفوا اثار الحريق هنا البريز. يعني المشكل هو ان كان لان هاد لاليمونطاسيون هذه خضعت لعمليه الاصلاح قبل ما تجي عندي. هنا كما كتشوفوا كاين الاثار نتاع اصلاح، هو اللي كان هنايا. والمشكل اللي كان يعني من قبل ما تجي عندي انا، المشكل اللي صلح الاخر هو ان كان متوشي ليه البريز مع الساشي، هذا هو اللي سبب هذا الحريق هذا. عموما احنا المشكل ديالنا ماشي هو هذاك، المشكل ديالنا هو مشكل اخر، اللي عندنا مشكل في الاقلاع تاع الجهاز. وكما سبقت واشرت هذا من هاد الشريطة هذه اللي كتشوفوا من هنايا، من هنا هكا، فهذا كتعتبر لاليمونطاسيون البريماري، والباقي هادشي هذيك تسمى سيكوندير. يعني المشكل عندنا حنا ماشي في البريماري، وانما عندنا المشكل في السيكونداري. غادي نقوموا ببعض الفحوصات وان شاء الله نصلحوا هذا المشكل. اول ما غادي نقوم بالفحص ديالو هو هاد الديود هادو. غادي تشوفوا هاد الديود هادو كاين هنايا جوج ديودات. المهم غادي نقوم بالفحص الكلي، لان ما تعرفش فين غادي يكون عندك المشكل، هو انك تفحص كل شيء. اذا نوضع فولتيمتر على وضعية القياس الدايود بهذا الشكل هذا، نتمنى تكون واضحة. وغادي نمشيو كما قلنا فحوصات الدايود. فهاد الدايود هذا مزيان، كذلك شوفوا هذا الترانزستور. انا لا على ما اعتقد ان المشكل ديال لي كوندنساتور، ولكن هاد لي كوندنساتور كيبانوا خلال
العين كيبانو مزيانين ما بيهمش، لكن انا غادي نقوم بالتبديل ديالهم وحده بوحده، لان ما كاينش شي مشكل اخر هنا من غير هاد لي كوندونساتور هادو. هاد لي كوندونساتور هادو هنا اللي غادي يكون مشكل. المهم انا ما عنديش باش نفحص هاد لي كوندونساتور، يعني ما عنديش كاباسيتور، ولكن الطريقه ديالي هو انني غادي نحيد وحده بوحده وغادي نسيي. اذا غادي نبدا من هاد الكوندونساتور اللي 25 فولت 1000 ميكرو فاراد. المهم تابعوا، انا غادي كما قلت نحيد وحده بوحده ونسيي. هذه هي الطريقه الوحيده اللي ممكن انايا نديرها هنايا، لان ما عنديش كاباسيتور باش غادي نقيس نفحص هاد لي كوندونساتور هادو. اذا بعد ما قمت بفحص هاد لي كوندونساتور اللي قلت هادو كاملين، لا ما كاينش مشكل، ولكن اتضح لي المشكل هو ان لقيت واحد الكوندونساتور اللي هي هذه انتم كما كتشوفوا، يعني ما كيبانش عليها العيب مباشره. انتم يعني كتبان جيده، ولكن شوفوا من جهه التحتانيه منتفخه. وهاد الكوندونساتور هذه هي مسؤوله على 12 فولت، 12 فولت اللي كتمشي مباشره الكنترول، اي الكارتمير باش كديماري الكارتمير. هذا هو المكان اللي حيدت من الكوندونساتور، فلاحظوا ان غاديه مباشره لدوز 12 فولت. يعني ما كيبانش 12 سميتو في الشاشه، لكن عموما ان هذا الكوندونساتور هذه هي مسؤوله على 12 فولت اللي كيديماري بها الكنترول. دونك غادي نبدلها وغادي نجيب وحده اخرى. انا جبت وحده اخرى هي ماشي نفس القيمة، لكن المشكل فين عندي هذه الأصلية هي 25 فولت 1000 ميكرو فاراد، واللي غادي نركب بلاصتها هي 35 ألف ميكرو فاراد. 35 ألف ميكرو فاراد. يعني المشكل تاع الفرق هنا هو في الفولتاج. الفولتاج لا بأس، يعني أن يكون عالي، ما يكونش أقل من هاد الأصلية، من هاد 25 فولت. والميكرو فاراد يحترم، يعني خصو نحترموا هاد الميكرو فاراد. يعني عندي 1000 ميكرو فاراد هنايا، وهي اللي خصها تكون هنايا. الفولتاج لا بأس إذا كان عالي من الأصلية. نتمنى أن الفكرة تكون وصلت. إذن غادي نقوم بهذا التركيب بهذا الكوندونساتور هذا، وغادي إن شاء الله نقوموا ونسيو إن شاء الله يكون خير. إذن كما كتشوفوا بعد ما وصلنا رديت الاليمونطاسيون في بلاصتها، ودابا غادي نسيو إن شاء الله يكون خير. نوصلوا الكهرباء، الجهاز الكهرباء بهذا الشكل هذا. البولة مشتعلة، نقلب الجهاز. انتم كتشوفوا الشاشة شاعلة.
هانتوما كتشوفوا الآن التلفاز يشتعل، والمشكل ديالو هو فقط نردو تيفي. المشكل ديالو هو كان فقط هو هاد الكوندنساتور هذا. شوفوا كي ولا الكوندنساتور اللي كيغدي 12 فولت، اللي بدور هاد 12 فولت هذه اللي كديماري الكونترول، لان الكونترول ديال هاد الجهاز هذا هو يشتغل على 12 الفولت. هذا ما عندنا في هذا الفيديو هذا. شكرا للمشاهدة، والى الفرصة القادمة ان شاء الله. الى اللقاء.